كاين واحد القضية خطيرة بغيتكم تردوا ليها البال بزاف، خصوصا نتوما اصحاب السيارات. كاين الان عبر المواقع ديال التسويق واحد الالات ديال نسخ المفاتيح. خلينا من الماكينة ديال مول السوارت اللي كتمشي عنده كتعطيه الساروت كيخرج لك عليه، هاد القضية عادية وتقليديه. دابا الساروت كيمكن انت تكون منزل ساروتك في القهوه، جالس كتشرب قهوة ومنزل ساروتك فوق الطابله في القهوه، منزل الساروت ديالك عادي. بزاف منا كيمشيو كيتقهواو والساروت ديالو ديال الطوموبيل كينزلو فوق الطابله. كيمكن يجي واحد بلمسه زر كيصور هذاك الساروت، شي لا تصور لك الساروت مشات لك الطوموبيل. وغتقول لي كيفاش الساروت ديال الطوموبيل؟ راه الطوموبيل الساروت معقد، راه خصو يتصاوب بواحد الشكل متقن. هاد الشيء علاش جات واحد الاله صغيرة رخيصة ومعها application في ال portable، كتكونيكطا مع ال portable ديالك بالبلوتوث. هذيك الاله كتكونيكطا، كترتبط بالتليفون بالبلوتوث. هذيك التصويره اللي صورتي ديال الساروت كتصيفطها ليها وكتخرج لك الساروت. كتعطيها هذاك الطريف ديال الحديد فين غادي تنقش الساروت، كتوضعو في البليصه ديالو، وبناء على الصورة بواحد الاتقان ديال 100% كتنسخ لك هذاك الساروت. وهاد القضية بتجربه واضحه. الساروت كيتصور، application كتصيفطو l'appareil، l'appareil كت imprimer بحال l'impression، بحال غدير بحال غت imprimer شي حاجة في شي ورقه. هو محطوط، نزل فقط داك الخاوي الطريف الحديد فين غادي ت imprimer الساروت هو، وكيمكن يهزو الانسان ويمشي يحلك الطوموبيل ديالك ويديها. ايوا شنو هو الحل امام هذا الشيء؟ الحل كاين، اولا كاين système d'alarme، ثانيا كاين واحد la puce اللي كديرها، كتصرف عليها شوية الفلوس، ماشي بزاف، شي حاجة قليله مقارنة بالثمن ديال الطوموبيل لا علاقه، يعني شي حاجة بسيطه، واحد 1500 درهم، 2000 درهم، يمكن قل شويه، يمكن اكثر شويه، ولكن ماشي شي حاجة كثيره. واحد la puce، واحد الرقيقة الكترونية كديرها في الطوموبيل ديالك وكتكون محموله معاك مع الساروت. بالنسبة للسيارات اللي من واحد الفئة معينه، هذه القضية كاينه intégrée، مدمجه في الساروت ديال الطوموبيل. الا ال démarreur ما تعرفش على واحد الاشارة من هذيك la puce، من هذيك الرقيقه، ما ديماريش واخا تجيب الساروت هو. فبالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذه الخاصية في السيارات ديالهم، وبالنظر لهذا التطور ديال النصابه وديال الشفاره، كاين هذا الحل. سيروا خذوا واحد الرقيقه، واحد la puce، كديرها في شي مكان في السيارة له علاقة وارتباط بال démarreur ديال السياره، بال contact ديال السياره، وكديرها معاك. الا ما عندكش كيفاش ديرها في شي porte-clés ولا تدمجها مع الساروت، كتهزها معاك. الا ما كانتش، الا ما حضرتش، ما ديماريش الطوموبيل. الا نسيتيها انت في الدار وجيتي démarrer، ما ديماريش لك الطوموبيل. فيستحسن انكم تعملوا هذا الحل باش ما تسرقش لكم الطوموبيل حيت حطيتوا الساروت فوق الطابله في القهوة فين كنتو كتقهواو. احضر.